بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين في حلقه جديده. الحقيقه احنا بقالنا مده كبيره قوي ما تقابلناش، والحقيقه اول مره اتاخر عليكم كده، بس الحقيقه بعتذر لكم. الحقيقه كنت مشغول جدا الفتره اللي فاتت. حلقتنا النهارده هنتكلم على موضوع مهم ويهم قطاع كبير قوي من المشاهدين، وهو ارتجاع المريء الليلي. هنعرف في الحلقه دي بسرعه كده ايه هو ارتجاع المريء، ايه هي اسبابه، وليه في بعض الناس بيجي لهم ارتجاع مريء ليلي. طيب وايه خطورة ده، وايه نقدر نتغلب على الكلام ده ازاي؟ هتتابعوني ولكن بعد الفصل. الارتجاع المريء هو ان الحمض او الاكل بيرجع من المعدة الى المريء. ده الحقيقة بسبب ايه؟ يا اما ضعف في العضلة السفلى للمريء، يا اما ان في فتق في الحجاب الحاجز. فتق الحجاب الحاجز ده بيحرم العضلة السفلى للمريء من التقوية اللي بيعملها الحجاب الحاجز عليه، فبالتالي المريض ده بيجيله ارتجاع. تمام؟ طيب ليه بقى بعض المرضى ونسبة كبيرة من المرضى اللي عندهم ارتجاع بيجي لهم ارتجاع بالليل؟ يعني ايه ارتجاع بالليل؟ يصحى من النوم بحموضة وحرقان، ممكن توصل لمرحلة انه يجيله شرقة وكحة بالليل تصحيه من النوم. طيب ده بيحصل ليه؟ اولا اثناء النوم الواحد بيبقى نايم على ظهره، مفيش الجاذبيه الارضيه مش موجوده، فبالتالي الجاذبيه دي بتمنع والواحد صاحي طول النهار ان الحمض يطلع لغايه فوق. تاني حاجه ان واحد نايم اللعاب بيقل، واللعاب ده ليه دور مهم قوي ان هو ينظف الحمض، اي حمض يطلع على المريء. تالت حاجه ان طبعا البلع بيقل بالليل، والبلع ده من الحاجات المهمه قوي اللي بتتخلص من اي حمض يحاول ان هو يطلع للمريء. برضه الناس اللي بيبقى عندهم فتق في الحجاب الحاجز، فتق الحجاب الحاجز ده بيبقى عامل زي بوكت. البوكت ده متجمع فيه حمض في اسفل المريء، كل شويه الحمض ده يطلع لفوق. ايه بقى خطوره الارتجاع المريء الليلي ده؟ يعني ايه مشكلته؟ ممكن يعمل لي ايه؟ طبعا وجود الحمض لفتره طويله لساعات طويله مع المريء بيعمل تقرحات، ممكن يعمل سرطان في المريء طبعا مع طول المده. المريض ده الحمض ده ممكن يطلع لفوق، المريض ده يجيله ايه؟ يجيله التهابات متكرره في الانف وفي الجيوب الانفيه وفي الحنجره. كنا عملنا حلقه قبل كده عن علاقه ارتجاع المريء بالتهابات الانف والجيوب الانفيه، حاطط لكم الرابط بتاعها. ممكن يعمل المريض ده باستمرار كحه وشرقه مستمره. المريض ده كمان بيصحى كل يوم بالليل ما بيعرفش ينام كويس، النوم بتاعه بيبقى غير منتظم، بيبقى صاحي مجهد مرهق في سواد حوالين عينيه. في الحقيقه ده موضوع مهم جدا. ازاي بقى نقدر نتخلص من موضوع ارتجاع المريء الليلي ده؟ بص يا سيدي، في جزء مهم قوي خاص بالاكل. مهم قوي ان اخر وجبه نتناولها قبل النوم ب4 ساعات، والوجبه دي تبقى وجبه خفيفه، ونمتنع عن الشطه، الحراق، المسبك، الدهون، السمين، بالذات في الوجبه المسائيه. ايه تاني مهم قوي؟ ان احنا لما نيجي ننام نرفع راس السرير. ودلوقتي شركات كتير قوي عملت مخدات مخصوص لمرضى الارتجاع عشان يرفع راس السرير، عشان يمنع الارتجاع اللي بيحصل اثناء النوم ده. طيب برضو مهم قوي ان احنا نحاول ننام على الجانب الايسر عشان الكبد يضغط على العضله السفلى للمريء ويمنع الارتجاع اثناء النوم. طب بالنسبه للعلاج، العلاج الحقيقي بيعتمد هل الارتجاع عندك طول النهار ولا بالليل بس. لو عندك ارتجاع بالليل بس يبقى هتخلي الدواء بتاع الارتجاع المريء تاخده قبل وجبة الغداء. لو عندك ارتجاع طول النهار وبالليل يبقى هتقسم جرعة الدواء على جرعتين، جرعة قبل الفطار وجرعة قبل الغداء، او تستعمل الأدوية الجديدة اللي هي مثبطة لحمض المعدة اللي هي طويلة المفعول بتغطي 24 ساعة. كده نبقى احنا قدرنا احنا نسيطر على ارتجاع المريء الليلي. اتمنى تكون عجبتكم الحلقه دي. طبعا لو عجبتكم تعملوها لايك وشيروها مع اصدقائكم، وما تنسوش لسه ما اشتركش في القناه اشترك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.